مرحبا، أنا موجودة معكم بهيدا الفيديو لحتى أعرفكم على حالي أكتر. أنا على منصة أمومة. هيدا البوكس بقلبه كتير من الأسئلة رح جاوب عليهم لحتى أعرفكم على حالي أكتر، شارككم يمكن تجربتي كمان أكتر. نبتدي خبرينا عن حالك، من أي بلد، شو دراستك، وظيفتك، الحالة الاجتماعية وعدد الأطفال. أنا سارة برفوش من لبنان بيروت، دارسة بزنس ماركتينج. أنا ل4 أولاد، سينجل ماذر. عندي بنت عمرها 9 سنين وعندي تريبلتس 2 boys and 1 girl عمرهم 5 سنين. كيف كانت تجربتك الأولى من الحمل؟ هل كنت مستعدة وهل واجهتك أي مشاكل؟ أول حمل لإلي ببنوتي ميرال كانت كتير حلوة. كان البريجننسي very smooth، كانت مش حاسة أبداً إني أنا حامل، ما كان أبداً في سايد إفكت. يعني كنت حس إني حامل بس بلش يكبر بطني وصرت I gained weight. other than that كنت كتير مبسوطة بالحمل، ما كان في أبداً أي مشاكل. ما كنت مستعدة، يعني لما عرفت إني أنا حامل I wasn't expecting وما كنت مستعدة للتجربة. بس شهر مع الثاني تعلقت أكتر بالبيبي، فكرة هيك الأمومة أخذتني شوي. كأوفر أول كيف كانت البريجننسي كانت كتير حلوة، ما كان فيها أبداً أي مشاكل. شو هي الخطوات اللي بتتبعيها لحتى توازني بين العمل والأمومة؟ أول شيء أصلاً تكوني أنت a working mother و at the same time عندك أولاد، هيدي لحالها really a very big challenge. دايماً فيك توازني؟ لا، دايماً بتلاقي شيء عم ياخد من التاني. بس اللي قدرت أنا أعمله with time اللي هو اشتغل أكتر على time management، يعني أقسم حياتي، يكون في باليوم روتين. يعني الصبح مثلاً أعطي شوي وقت للأولاد، روح على الشغل، اجي من الشغل خصص وقت كمان للأولاد. الويكند حاول أقسمه، يوم مثلاً لإلي يوم للأولاد، لحتى أقدر أعمل هيدا البالانس. Does it always work؟ لا، يعني ما دايماً، بتلاقي ببعض الأوقات ممكن تكون مقصرة من ميلة، بس with time بتلاقي حالك عم تتخطيها شوي شوي. السؤال: هل كان من السهل تعتني بطفل حديث الولادة لأول مرة؟ لا. قد ما تكوني عم بتحضري حالك، أول ما بيجي البيبي بتحسي بقلق، كيف بدك تتعاملي مع الطفل، شو الأشياء اللي أنت ممكن عم تعمليها صح، شو الأشياء اللي عم تعمليها غلط. وبحكي الصراحة بأول حمل لإلي اللي هو أول خبرة لإلي مع ميرال، ما كان عندي هيدا النولج، ما كان عندي هيدي المعلومات الكافية كيف أعتني بطفل. كانت دايماً ركز ماما شو تقلي، قرايبيني شو ممكن يقولولي. لما اجت ميرال حسيت كل اللي قالوا لي اياه not related أو في شيء جديد عم بيصير معي، فما كنت بوقتها حاسة إنها تجربة كانت سهلة لإلي. أول couple of months wasn't very smooth. هل في شيء كنت بتتمني معرفته قبل الحمل وقبل الولادة؟ كتير أشياء. يعني قبل ما الوحدة تفوت بالحمل ما بيكون عندها خلفية شو هو الحمل أو شو الأشياء اللي بدي أتعرض عليها، شو السيمبتومز، شو السايد إفكت. منفوت مناخد تجربة الحمل على أنه تجربة عادية، أنا حاملة بيبي وكم شهر وبخلف. فإيه كان في لاك، أنا بالنسبة لي ما كانت عندي معلومات كافية، كان لازم أعرف شو الأشياء كل شهر بده يصير معي، شو الأشياء اللي بدها تتطور بجسمي أو تتغير. بعد الولادة كيف أقدر أعتني بالبيبي بطريقة تكون كتير سهلة. how to take care بحالي. يعني دايماً نحن كنا بالفترة اللي أنا كنت حامل فيها ركز إنه كيف بدي أكون منيحة عشان البيبي وكيف بدي خلف عشان اهتم بالبيبي. in the middle بتلاقي الوحدة نسيت حالها، هي شو لازم تعمل بجسمها، هي شو لازم تعتني بحالها، لما يجي البيبي كمان كيف تعتني بالبيبي وبحالها. فبعتقد كل هيدول كنت بتمنى اني اعرفهم او يكون عندي نولج فيهم من قبل. شو اللي بتعني لإلك منصة أمومة؟ كيف برأيك ممكن تساعد النساء بمجتمعاتنا؟ منصة أمومة الفكرة تبعها بالنسبة لإلي كانت فكرة really outstanding. ما شفنا هيك شيء من قبل، شفنا يمكن ويب سايتس، شفنا ابليكيشنز يحطوا لنا انفورميشن، بس انه يكون في ابليكيشن بس للام، بس للمرأة تعرف كيف تعتني بحالها بصحتها بالبيبي، كل شيء يكون بالعربي، انفورميشن تاخديها من دكتورز، تاخديها من experts people. هيدي بالنسبة لي كانت something new
looking forward عن جد لها، لأنه شيء كتير حلو. I'm sure كل وحدة بتنطر إنها تاخد هيدي الانفورميشن بهيدي الطريقة لتكون واثقة هي منين عم تجيها. كيف حتساعد النساء؟ أكيد حتساعدهم بطريقة كتير كبيرة، لأنه أنا مرقت بتجربة الحمل، ما كان عندي معلومات كافية، شفت الستراجل اللي أنا كنت فيه، شفت إنه كل شهر ما أعرف كيف بدي أعتني بطفلي، كل شهر ما أعرف شو التغييرات اللي عم تصير بجسمي. So I think it will be of a super great help لأي وحدة. خبرينا عن تجربتك بحمل وولادة 3 توائم. Okay. It was very tough. ما كانت تجربة كتير حلوة. كنت كتير أول شيء ما كنت متوقعة إني أنا حامل ب3 أولاد. يعني بأول سكان لإلي كان في 1 heart pulse عم ببين، تاني سكان كمان pulse واحد كان عم ببين، فكنت بمرحلة اللي هو أنا I'm expecting a new baby. فجأة بكون عند الدكتور بيخبرني إنه هو عم يعمل السكان، بحس شكل الدكتور تغير. فأي thought إنه لا سمح الله يمكن البيبي يشبه شيء، يمكن في شيء مش أوكي. بعدين بيقول لي إنه you are expecting more than 1 baby. كمان توقعت twins. لما قال لي triplets I was overwhelmed. يعني بوقتها كتير بكيت، ما حسيت حالي I am ready لهيدي responsibility اللي كتير كبيرة، whether physically, mentally, on all levels. حسيت حالي I am not ready for it. ضليتني for couple of days struggling، ما عارفة شو بدي أعمل. أكيد بدي خلي هيدا الحمل، وبنفس الوقت خايفة يكون مني قده. كفيت بالتجربة، قطعت 5 شهور من الحمل كانوا very good، منيح. للشهر الخامس بلشت السايد إفكت تطلع. I wasn't able to carry the babies. كان الحوض تبعي مش قادر يتحمل 3 أولاد. فتح عندي الرحم قبل بوقت، فتت على المستشفى، عملت 2 surgeries بوقتها to keep the babies موجودين. رجعت طلعت على البيت، صار عندي كتير side effects ووجع و not feeling okay. رجعت على المستشفى، بقيت بالمستشفى for almost 2 months. يعني I was asked إني أبقى بالمستشفى لحد ما البيبيز يكونوا بوضع okay to be delivered. كان ما محدد، يعني شهر، شهرين، 3 شهور كان مفتوح لإلي قد إيه بدي أبقى بالمستشفى. وكانت الموضوع الصعب كان علي إنه a complete bed rest، فبدي أبقى بالغرفة. يعني كنت دايماً أقول لأهلي هلأ especially بعد الكورونا، جربت الكورنتين قبل ما أي حدا يجربه for literally 2 months and a half أنا بس قاعدة بالغرفة. The only outing كان مسموح لإلي on a wheelchair بالكوريدور تبع المستشفى and back to my room. It was very tough. كنت عم حاول to push myself كل يوم، اللي هو لخلي البيبيز أكبر، لخليهم بوزن أحسن، ليكونوا بصحتهم منيحة. ف I was handling and enduring كل هيدا البين اللي كان عم يجي علي. لما خلفت التريبلتس كمان كان قبل بوقت. I was supposed to keep them until 34 weeks. ما قدرت غير until 31. كانوا preterm. لما نزلوا البيبيز تبعولي كنت قادرة أشوفهم، ما كنت قادرة ألمسهم، ما كنت قادرة أطمن عليهم. كل يوم اتاخدوا مني من السيرجري روم، راحوا دغري على النيكو، بقيوا هونيك تقريباً شي 40 يوم. خلال هيدي الفترة كان في منهم عم يمرضوا. عندي جاد wasn't okay, his lungs were not fine، ما كان عم يقدر ياكل، ما كان عم يقدر يشرب. كرم كان كمان مش كتير stable. فكل هيدول الاشياء تسمعهم الام on a daily basis ما كانوا سهلين علي. حتى لما كنت عم شوفهم كل يوم ما كان حدا عم يعطيني a confirmation انه they can. لما جيت اخذهم من المستشفى I was asked to sign on a paper انه اذا ما بيكبروا معي بالبيت they have to go back. فكنت اللي هو ما عندي شيء بالحياة غير إني أكلهم ونيمهم to make sure إنه they grow. كانت تجربة شوي صعبة لأني كنت بوقتها لحالي completely alone لحد ما إجت ماما. I did that
I did a schedule of feeding them, putting them to sleep to make sure that they grow. And they grew, كبروا. على التشيك اب لما رحت to check them عند الدكتور they were very happy على their weight على their height كيف لون بشرتهم كانت so I was super happy إنه I made it for them وكانت challenge لإلي إنه كيف أنا قدرت كمان أعملها يعني كان تحدي لإلي إنه أنا أقدر أعمل هيدا الشيء كبره وتحدي كمان إنه شوفهم قدامي مثل ما أنا كان بدي overall ما كانت تجربة فيي أقول سهلة علي especially كمان إجاني side effect كتير من بعدها physically أكيد الهرمونال changes الدراستيك change اللي صار من الهرمون اللي تبعوه أحمل 3 أولاد إجاني كتير side effects تعالجت شفت دكتورز وأخذت medication و I passed through this أخذني 9 months تقريباً لحتى to get rid of كل السايد افكت اللي اجوني بعد الدليفري فاوفر لكل وحده عم تسمعني دائما نحن بنقول pregnancy multiples cute وحلوين بس لازم الوحده تعرف انه بدها كثير to take care of herself during هيدي البريجننسي مش تجربه كثير سهله بدها really a very good knowledge لحتى معرفه انها تكون عارفه كل شيء عم بيصير معها ومع البيبيز لحتى ما تضلها ملخبطة بالإنفورميشن أو المعلومات اللي بيجوها ففي يقول لإلي كانت تجربة صعبة بس at the same time مبسوطة فيهم قد الدنيا يعني هلأ هني موجودين عمرهم 5 سنين بتذكر هيدي التجربة شوي بتأثر فيي ببعض الأوقات بس overall مبسوطة فيهم لما كنت بفترة الحمل بالتريبلتس كيف كانت التجربة مع بنتك ميرال ميرال كانت التعامل معها سهل لأنه بنوت واعي يعني ميرال كان عمرها 5 سنين لما كنت أنا بمرحلة الحمل بالتريبلتس الصعب كان إنه تركتها لحالها بالبيت وأنا موجودة بالمستشفى بس كنا كل يوم نحكي مع بعض كل يوم أبعث لها فيديوز كنت كل يوم حمسها إنه أنا حأجي على البيت ومعي 3 بيبيز هي كان بالنسبة لها إنه جاي بيبي مثل توي مثل لعبة فكانت هي محمسة ناطرتني كل يوم لحتى أنا أجي تجي لعندي زيارات شوي على الهوسبيتال وبنوتي هي شوي هيك تحب تحكي وسوشيال فكانت لما تجي على الهوسبيتال بالنسبة لها تروح عند النيرسز وبالكوريدورز وتلعب وهيك فما كانت كتير متأثرة يمكن أكتر شيء كان مأثر عليها إنه لما تجي تنام بالليل أو تقعد بالليل ما تلاقيني مثلا موجودة ماما اعتنت فيها كتير عطتها كتير سبورت تتأكد إنها موجودة معها كل الوقت بالبيت لما تجي تنام ماما موجودة معها فكانت تجربة شوي منا سهلة إني أقدر أكون بالمستشفى وبنفس الوقت كل وقتي فكري عند ميرال بقلب البيت بس قطعت وانبسطت كتير بس اجوا التريبلتس وبتذكر on that year بالمادرز داي عملوا فيديوز بالمدرسة فكانوا عم يسألوا كل ولد ليه بتحب أمك فميرال her answer was because بتجيب لي كتير babies the teacher sent me back not knowing شو قصدها ميرال بتجيب لي كتير babies ف explained to her إنه أنا حامل بالتريبلتس فكان هيدا الشيء إني أنا عملت لها إياه هي بنظرها إنه ماما جابت لي كتير babies فكانت قطعت فترة كتير حلوة مع ميرال ما كان فيها أبداً شيء مش حلو هل بتظني إنه النساء بمجتمعاتنا عندهم الدعم الكافي خلال رحلة الأمومة؟ ما بعتقد دايماً عندهم هيدا الدعم الكافي هو الدعم بيجي للوحدة يا أما عن طريق الأهل أو طريق يمكن الشريك أو يمكن تعطي معلومات أو تكون عندها معرفة أكتر بهيدي التجربة بكتير من الأوقات منلاقي الوحدة عم تحاول تاخد معلومات من أمها من خالتها من قرايبينها ما بتكون دايماً really اللي هي بدها اياه او بتكون مثلا امي بتقلي شيء بس خالتي بتقلي شيء ثاني على نفس الموضوع فبتلاقي ما عندها هيدا الدعم اللي بدها اياه بكثير من الاوقات في كثير عيال ما حقول الكل بنلاقي البارتنر مغيب منه موجود بهيدي الرحله يعني كل التغييرات اللي عم بتصير عليها فيزيكلي منتلي شو التغييرات اللي عم تمرق فيها من الناحيه النفسيه كيف تعتني بطفلها بنلاقي الرجل اخذ بريك
ما عم بيشاركها هيدول الاشياء، فيمكن ما عندها هيدا الدعم اللي هي بدها اياه. كمان خلينا نقول المعلومات اللي هي بدها تاخدها. اذا بنعمل هلا اي سيرش اونلاين، ناخد موضوع مثلا عن الولادة أو موضوع عن الحمل، بنلاقي نفس الموضوع عليه يمكن مليون ارتكل، كل ارتكل مكتوبة بطريقة، وكل ارتكل عندها معلومات مختلفة عن الثاني. فكمان إنها تاخد معرفة من محل معين كل اللي هي بدها إياه كمان منه كتير موجود. عشان هيك لما انذكر قدامي منصة أمومة حبيت الفكرة كتير، إنه منصة وحدة بالعربي. كثير من الأوقات نحن حتى لو بنحكي إنجليش، وحتى لو بيقطع بحكينا كم كلمة إنجليش، بس ساعة الجد لما بدنا نفهم عن حالنا، عن جسمنا، شو عم بيصير معنا، بدنا حدا يحكينا عربي. ففكرة إنه يكون في منصة تعطيني كل المعلومات اللي أنا بدي إياها بالعربي، مكان واحد يعطيني كل هيدي المعلومات اللي أنا بدي إياها عن كل مرحلة الحمل، كيف حتى أعتني بطفلي. والحلو كمان اللي حبيته بأمومة إنه هيدي المعلومات مش بس بتجيني إني أنا أقراها، لا، في دكتورز موجودين بهول الفيديوز عم يشرحوا لي كل شيء، عندهم خبرة كتير كافية ليعطوني كل هيدي المعلومات. فحتى السورس اللي عم يجيكي انت واثقة 100% إنه المعلومات اللي عم تنقلك صحيحة. فبعتقد من دون هيدا النوع من المنصات ما في الدعم الكافي السيدات بتقدر تاخده بمجتمعاتنا. هل واجهتي أي مشاكل تتعلق بالصحة النفسية خلال الحمل أو بعد الولادة، وكيف حصلتي على الدعم لمواجهتها؟ أكيد مثل أي وحدة بتمرق بفترة الحمل بتغييرات، وهيدا الشيء بيكون له تأثير كمان على نفسيتها. أنا بتجربتي بالتريبلتس مرقت بمرحلة حمل شوي كانت صعبة، فتركت سايد افكت أو تأثيرات على نفسيتي، بس أنا ما كنت عارفة. يعني كنت كل يوم أقول أنا منيحة أنا منيحة، في الاقي حالي عم ببكي أقول عادي يمكن لأني تعبانة، ما نام كتير منيح بالليل أقول مش مشكلة لأنه سهرانة على 3 أولاد. ضليتني أقول أنا منيحة أنا منيحة، وهيدا بعتقد الغلط. يعني لازم كل وحدة خاصة بهيدي الفترة من الحمل بعد الولادة، أي شيء بيطلع على حالك ما بيشبهك أو شيء جديد عليك question mark، يا أما اقري عنه تعلمي شو عم بيصير، أو روحي واستشيري دكتور أو استشيري حدا يكون عنده خبرة بالموضوع. أنا تركت حالي، كنت دايماً أقول أنا منيحة أنا منيحة. بيوم إجاني very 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 severe headache، صداع كان كتير قوي. رحت عند الدكتور، أول ما وصلت عملوا لي كل الفحوصات اللي بتتخيليها، كل شيء، ما لقوا شيء، كله كان طبيعي. الMRI تبعي طبيعي، السيتي سكان تبعي طبيعي، كل شيء كان طبيعي، ما في مشكلة بالبرين. فكان كل شيء طبيعي لحد ما اجا دكتور ليعمل معي استشارة. يعني قالوا لي إنه أنت you're under a very severe stress. أنا ما كنت عارفة، أو كنت يمكن كل شيء عم يطلع علي بس أنا هيك مغيبة حالي عن الموضوع. لقيت دعم كتير حلو، كان الدكتور اللي موجود معي أعطاني كل المعلومات اللي أنا بدي إياها، حطني مثل ما بتقولي على the right path، أعطوني أدوية لحتى تخليني أطلع من اللي أنا فيه. ضليتني فترة شي 8 شهور ل 9 شهور لقدرت أتخلص من كل التأثيرات اللي كانت من بعد الولادة. بس أخذت الدعم، واجهتهم كل هيدول السيمبتومز أو العوارض اللي كانت عم تطلع علي، قدرت إني بعد كم شهر أتخلص منهم. بس بقلك لو ضليتني مغيبة حالي يمكن كنت طولت. فعشان هيك الواحد لازم يسأل، يكون عنده معلومات كافية، ويطلب الدعم، يعني get the support وقت ما أنت بحاجة له. شو هي أبرز التحديات اللي بتواجهيها كأم معيلة وكيف تخطيتيها؟ هلأ تكوني أم هيدي لحالها تشالنج، بتقدري أنت تعمليها وتعمليها بطريقة كتير كتير حلوة، تحدي لإلك. أم معيلة أكيد منه شي سهل، بتحسي حالك بدك تقوي حالك أكتر، لأنك عم تلعبي أكتر من رول بنفس الوقت، أو أكتر من دور خلينا نقول بنفس الوقت. عم بتكوني الأم، عم بتكوني الأب، عم بتكوني المعيلة للبيت. فكل هيدول مش سهلين تعمليهم مرة واحدة.
خاصة إنه دايماً الأولاد بيكونوا معودين ياخدوا من الأم الدلال، الغنج، شوية ديسبلين، بس إنه بالنهاية لما بده يبكي بده ماما، لما بده أي شيء نق عليه ياكله بده ماما. الأب هو اللي بيكون عاطي الدور اللي لازم يكون صارم شوي بالبيت لحتى يكون في ديسبلين أكتر. تعملي هول الشغلتين، تلعبي هول التو كاركترز منا سهلة. يعني تعطيهم مثل ما بيقولوا نحن باللغة تبعنا، تعطيهم الوهرة وبنفس الوقت تكوني الأم، يحتاجوكي وقت بدك، وقت ما هني بدهم، أو يقربوا عليكي ما يخافوا يخبروكي أي شيء، وبنفس الوقت تكوني صارمة. كان تحدي. تخطيته؟ لا، بعدني كل فترة عم بتعلم، يعني لأنه عم يكبروا أولادي. اللي عمري 3 سنين مش مثل 5 سنين، 9 سنين مش مثل 7 سنين، فكل ما عم يمرقوا بعمر جديد كل ما أنا عم كون بتجربة جديدة معهم. فما في أقول تخطيتها، بعدني بهيدي التجربة. سهلة؟ منا سهلة، بس ما في شيء مستحيل. يعني بتقدر الوحدة تعملها، منا صعبة إنها تلعب هول الدورين مع بعض. تقدر أي وحدة تعمل هيدا الشيء، توقف على أجريها وتكون معيلة لأولادها وتكون أم وأب بنفس الوقت. كأم لبنتين، كيف برأيك ممكن تهيئة البنات لحياتهم كنساء بالمستقبل؟ سؤال صعب، منه كتير سهل. رح أحكي من تجربتي هلأ، من معرفتي هلأ، مثل ما بيقولوا إني عم بهتم أنا ببناتي. كل اللي دايماً بفكر فيه وبيخطر دايماً عبالي وبحاول كل يوم إني أنا أعمله، إني خليهم يكونوا كتير قوية، مش بس إنه هيك بس كاركتر قوية، لا، يكونوا مستقلين، معتمدين على حالهم. أعطيهم يمكن العلم اللي هن بيستحقوه لحتى يوصلوا لهيدي المرحلة. فتحهم شوي على المواضيع اللي كنا قبل أهلنا يقولوا بعدنا صغار ما في داعي تفرجوا هالشي قدام الأولاد، ما في داعي تعلمون على هالاشياء. بعتقد في مواضيع الأولاد لازم تعلميهم إياها، تعلميهم شو الصح شو الغلط، شو السلوك الصح شو السلوك اللي مش مزبوط، لحتى بس يكبروا يعرفوا ياخدوا القرار الصح، يعرفوا يكونوا مستقلين، يعرفوا يعتمدوا على حالهم. فإذا بتقولي لي هلأ شو يمكن الأشياء اللي أنا ماشية عليها، إني خليهم مستقلين أو خليهم هيك بنات قوية بالحياة.